هي ثمن ارخص ليزيات بلوتوث زوينين، ماشي البلوتوث اللي لا كاينه لاباس. Bluetooth mode. قيصرية حميد en face مع قيصرية حميد، هي كما تشوفوا en face مع اخماسي. اخماسي راه في الشارع من الهين، هذا شارع محمد السادس، وهنايا قيصرية حميد هي في الجهة الاخرى. هذا هو الباب الدخلة ديالها حدا Cash Plus. ما كنت تدري نورا نهدي به من هو هاد ال chargeur هذا كيدير 27 درهم. هذا راه type C وكاين فيه ال V8 وال i4، راه فيه double port ديال USB تما. IP Gold راه ماركة معروفه، ماشي؟ 20 واط على 3.1 امبير. كاينه ال tondeuse، هادي ماركة راه معروفه، هادي راه ماشية مزيان. هادي الثمن ديالها 35 درهم. ها هو الثمن هوته مدقدق، يا فيها العادة حتى هي. les casques، كاين هاد ال P9 35، فيها الالوان كاملين، كاين الكحل، الزرق، ال rose، ال gris، كاين هاد اللون هذا حتى هو ما عرفتوش. المهم هذا راه معروف، P9 35 درهم راه زوين. كاين هاد la marque حتى هي ميزيك، هذا كيدير 50 درهم، هذا زوين، هذا زايد على ال P9 شوية، 50 درهم ولكن راه casque. ليزيات ال Bluespeak Extreme، هادو راه فيهم كابل سمطة. كاين هاد D42 حتى هي، هادو راه 8 درهم بحال بحال، ثمن مزيان. كابل ديال 4 في 1، ها هو هنا راه فيه بالكارطونه ديالو، ماشي صوب. هذا راك عارف كيكون type C، type C، type C iPhone، كيتقلب هنا type C. هذا كيدير 10 درهم ب l'emballage ديالو، كيطلع super fast. هذا câble Eagle ب l'emballage ديالو 4 دراهم ونص. راه كاين في هاد اللون الاخضر وكاين في اللون الاحمر، وكاين الكابل ديال الداخل غير بيض، راه غير فرق في l'emballage باش تجي السلعة مزوقه شوية. كاين هاد الكابل هذا راه كان داير 5 دراهم، دابا ولا داير 4 دراهم، راه كيطلع ال fast تا هو، فيه type C iPhone وال V8. ها ليمسيكار ديال الطوموبيل اللي فيها البلوتوث، هادي كتبقى 30 درهم. كاينه وحده عادية ديال 27، وكاينه دي ماركة مزيان، هادي كطلع الهوفر في الصوت، 30 درهم الثمن ديالها، وهادي هي ديال 28. هادي حتى هي راه فيها ال LED زوين، كيكون في الضوء ديالها، وفيها البلوتوث، carte mémoire، l'USB، يكون فيها حتى port type C اللي بغا يشارجي ب type C. كاين هاد ال chargeur هذا راه معروف، هذا راه كيطلع turbo charge 67 واط، هذا 30 درهم. ها اللي ما بغاش يدبر راسو. كاين ال pack ديال ال Ultra، هذا 80 درهم، غير هذا مفيهش ليزيات بلوتوث، كاين فيه سماتيك كاملين وماركه مزيانه في السواتش، شي S22، MS 22. pack راه كبير، عاطي ليه خدام دابا في العواشرين. كاين هاد ال chargeur هذا راه هوته 12 درهم، غير هذا المشكل اللي فيه راه بالكابل ديالو كلشي، هذا كيخدم غير في les ports ديال السعودية وداكشي، ماشي اللي بغا ديال الحجاج، واللي بغا يخدم راه كيركب ليه ديك ديال 3 دراهم باش يولي كيلصق في البريزات اللي عندنا حنا. هذا 12 درهم راه ثمن مزيان، ماركة معروفة كيما كتشوف. الراس Eagle هذا 7 دراهم، هذا راه معروف، راس عادي، هذا راه كيخرجوا الدراري مع ال réclame ديال 10 دراهم و 13 درهم راه خارج. المهم راه ماركة زوينه، واخا رخيص، 7 دراهم راه ثمن طايح كاع ماشي. câble V2 ديال الروسول 5 دراهم، فيه ال V8 iPhone وحتى type C، هذا 3.1 امبير، هذا اللي كيكون فيه ال ressort السلك الداخل. voilà زوين، 5 دراهم راه غير كابل ديال السلوفان راه ديال 5 دراهم، هذا ب l'emballage ديالو كابل السلك، هذا راه كيخرجوا الدراري حتى في ال réclame ديال 13 درهم. هذا الكابل ديال 3 في 1 اللي كتكون فيه ديال 100 واط هنايا، كابل قيطان 3 فيه type C ال iPhone ال V8 ب l'emballage ديالو، هذا كيبقى ب 10 دراهم وكيطلع ال fast charge، كيطلع ال fast قلتي 100%. 100% ال fast حيد. كاين هاد ال câble type C type C، ها هو هنايا، ها هو اللي في يدينا، راه كابل شحمه qualité مزيان، type C من جوج جوايه وكابل شحمه مزيان. وبالنسبة للثمن ديالو راه هو 8 دراهم، ها فيه العدد حتى ها راه فيه حتى type C iPhone، صاحب type C iPhone 20 واط اللي كيخرج في type C iPhone شوف. وهنايا ديال type C type C راه 60 واط، وكابل شحمه راه كابل مزيان، ماشي كرطب كما كديريه بحال هكايا، راه كيرجع للبلاصه ديالو. هذا راه كيتباع ب 30 درهم كاع 25 درهم او 8 درهم، وراه فيه العدد عندي راه هو يلاه دخلت. كاين هاد ال charge ديال الطوموبيل، الامسيكار ديال الطوموبيل، راه بالكابل ديالو كيجي 22 درهم، ماشي ها جيرلاكس ماركة راه معروف. الكابل اللي كيجي فيه type C ولا V8؟ هذا كاين فيه V8، هذا فيه type C، بلاتي نحطو هذا. هادي حديد، هادي بالكابل ديالها type C. هذا 21. هذا 21 درهم، فيها ال port Type-C وفيها ال port USB، ورخص من الاخرى. هذه زوينه، 21 درهم، تمام، مزيان. كاين هاد الليزيات هادو، راهو هادو بال pochette ديالهم قلتي لي؟ لا، هادو بلا pochette، ولكن فيهم ثمن مزيان. هادو بلا pochette. الثمن ديالهم شحال؟ 40 درهم. 40 درهم. كاين فيهم هادي بلا جلده وهادي بجلده. Emballage زوين. هادي d'origine، ماشي هادي. اكس ماي، هادي AirPods بجلده وهادي بلا جلده، هادو الطوال. كاين. هادو 40 درهم، راه ثمن ماشي غير مدقدق. كاين هاد ال câble Swift، هذا راه فيه ال iPhone وال V8 و Type-C. راه 5 امبير، هذا راه كيدير 5 دراهم ونص. هاد السلعة ديال اللي بغا يديرها réclame ديال 10 دراهم ولا 260، راه خدام، ماشي غير مخير، خدام موت مخير. نسيت إيه. هادي. وقد ما طلع العدد قد قد ما كيهبط الثمن. هذا الثمن. الثمن كنهضرو ديال العدد مزيان. هاد ال chargeur شحال قلتي لي؟ هادي 67 واط. هذاك 32 درهم. 32. اه. على كان العدد تهبط معاهم شويه، هذا كيطلع تيربو هذا، عرفتو؟ ماشي مشكل، ماشي مشكل. طلع تيربو هذا، عرفتو؟ غير ديال سامسونج. Support ديال الطوموبيل بشحال تبقى الثمن؟ هذاك ديال اللي بغى العدد 23 درهم. 23 درهم. هادي راه لقيتها انا ب 28، 27 درهم، 23 درهم. نبيعوه هنا في القصر. 23 درهم راه ثمن ماشي زوين، ثمن مخير. هادي راه نفرش لينا 30 درهم، راه نبيع فيها العدد شي 60 درهم. مع ال pochette ديالها. ها اللي زياد qualité هاد قلتي هادي معاها. مع ال pochette. مع ال pochette ديالها. هادي راه فيها شكل génération الاخر، هادي ال AirPods ال quatre. شي الشكل ديالها، هادي 65 درهم، ولكن ليزيات. اللي بغى كاينه يتصنت. هادي وكاينه هادي، حتى هادي كتجيب ال pochette ولا بلاش؟ اللي MG ما كتجيب لك pochette. بلا pochette، وكاين فيها هاد الخيط هذا ديال qualité ديال 65 درهم حتى هي. هاد ال support هادي كاين، بانت لي انا بحال هذيك ديال كاين هذه ال support. ها هادي، ها هي هادي شحال؟ ديال ال clim 20 درهم. هادي 20 درهم. زيد زيد صوب معاهم شويه، زيد صوب معاهم شويه. انا ان شاء الله ندير ثمن زوين. ها قول لي الشفافيه. 18 درهم اللي بغى. 18، 18 درهم اللي بغا العدد. كاينه وحده كدير غير 10 درهم، غير هادي راه qualité مزيان، هادي راه الومنيوم. هاد ال chargeur هذا 11 درهم، فيه Type-C وال V ولا فيه غير ال V؟ فيه Type-C وفيه ال V. 11 درهم، راه بالكابل ديالو، 3 امبير. كاين هذا 8 امبير، فيه ال V8، Type-C، ال iPhone، هذا ب6 ديال الدراهم. ها هو راه فيه العدد، شوف. كاين هذا الموديل هذا. هذا الموديل تا هو 6 درهم. هذا بلاتي، هذا شوف، هذا راه 25 واط. 25 واط، ها انت. لا، Swift Gold. وكيدوز ال data. كيجيب الكارطون. الشركة هذا 6 دراهم، بحالو بحال هذا، فيهم Type-C، ال V8 وحتى ال iPhone. كما قلت لكم 25 واط كيدوز ال câble. Chargeur ديال 67 واط ها هو 35 درهم، فيه 67 و 33 بحال بحال. هذاك ب l'emballage ديال هذا ديال 3 في 1 ديال 9 امبير. فيه اللوان كاملين. الاحمر. فيه كحل. الابيض، فيه الاحمر، فيه الكحل والغليظ، هذا ماشي هذاك الرقيق. شحال الثمن ديالو هذا؟ هذا بغى العدد نحسبوا لي 7 75. 7 درهم و75، وهذا راه غير 8 بوحدو. دراهم باش كنبيعو. راه كاين اللي كيبيعو ب 9 درهم، 7 درهم و75 في العدد. في هذا راه ب l'emballage ديالو، ها هو فينا هو. ماشي لا معروف، 7 درهم 75 درهم اللي بغا العدد. كاين هذا ال baffle هذا، ها هو 40 درهم جمله. هذا راه ماركة مزيانه وفيه ال support، داير درجه، قال لكم مول المحل هو يتحمل المسؤوليه. كاينش، كنشوفو خدم واحد، نشوف، خدمو شوفو. الناس يتاكدوا. سير نشوفو، حيت l'emballage ما كيبانش ال baffle. ما عندناش باش تشافيو هنا. سير الله، ها هو فينا هو الوجه ديالو، نبينو باش لا كان شي حاجة شدو. لا كاينه la base. Bluetooth mode. اللي دار شي baffle على داك الشيء. كاينه la base في اللوان، هذا ماشي غير هذا اللون اللي فيه كاين. كحل، فيه 40 درهم هذا. اللوين، راه فيه الزرق. راه baffle تبارك الله. هذا غندي من عندك واحد بغيتو. ان شاء الله. كاين هاد ال support ديال الموتور ديال الحديد، هادي راه صحاب الموتور غيعرفوها مزيان، هذا ديال الحديد هادي ماشي بلاستيك. بالنسبة للثمن ديال دي شحال؟ 35 درهم، الا بغى شي واحد العدد راه كنقصوا ليه. 35 درهم، ومازال يقاد شوية الناس اللي باغي العدد. قليل. على البركة. عارفين الجمله، الدراري اللي كيتفرجوا دابا راه صحاب الجملة وعارفين شنو كاين، كيدخلوا عا ولاد السوق هما اللي كيدخلوا هنا. هذا auxiliaire Type-C شحال داير هذا تا هو؟ 13. هذا راه ماركة مزيانه، ماشي auxiliaire عادي، auxiliaire Type-C جيرلاكس. شحال قلتي؟ 13. 13 درهم. هذا راه غيكون مطلوب دابا عند الدراري ويعرفوه، اللي كيكون عندهم les زيات Type-C بحال سامسونج ديال Ultra 55، Ultra 20، كيكون عندهم les زيات Type-C ما يمكنش يخدموا مع الطوموبيل، كيديروا هذا. كاين هذا هو ديال ال iPhone، الثمن ماشي. ماشي غير الهوته، فوت من الهوته، 7 دراهم auxiliaire iPhone. شتي ها البلوتوث ديالو ال version 3.5. ولكن كابل غليظ. هذا صوبه ولكن كابلي غليظ. هذا 6 دراهم auxiliaire، هذا بحال من هاد الجهة بحال الجهة الاخرى، راه فيه اللوان وكابلي كيف ما كتشوفوا كابلي مزيان. هذا 6 دراهم باش كيبقى. كاين هذا ال chargeur ديال الطوموبيل، هذا اللي كيطلق نجوم في ال plafond، فيه الكابليات كيخرجوا ويدخلوا. هذا 75 درهم. انا بغا ندور شي. فيه كلشي بيتر كبير. المهم كاين السلعة اللي بغى شي حاجة موجودة. كابليات هنا 8 درهم. هذا كاين هذا إيه، وهذا راه Type-C اللي وليتكم كاع حتى هو راه 8 درهم. هادشي راه شي علاش. بروسيس هادي ها هي الهوته اللي قلت لكم في الاول 30 درهم. ها هي ثمن ارخص ليزيات بلوتوث زوينين، ماشي البلوتوث اللي هي راه كاينه 25 درهم. ارخص ليزيات بلوتوث مخيرين ب 30 درهم. هادي كتجي بيضاء ياك؟ بيضاء. بيضاء هي هذيك الليزيات دايرة بحال هكا. بروسيس راه معروفة هادي، كاع الدراري اللي كيبيعوا شي يعرفوها. 30 درهم الرز دك دايرة 35 40 درهم في السوق. وكاينه واحد ال S، كاينه بروسيس S. بروسيس مزيان هادي. بروسيس S هادي ها بحال الثروة ديال الأرض. هادي بحال ال AirPods 3. آه. هادي بحال ال AirPods 3، راه فيها الكحل والبيض. هادي اللي كتكون فيها هاد النقيطه هادي هنا، هادي راه في الكحل الكحله. وهادي هنا. وبالنسبة للثمن، الثمن رخيص ولا غالي شوية؟ هادي اللي بغى العادي، اللي بغى العادي 35 درهم. 35 درهم وزيدها 5 دراهم بحال شكل ال AirPods 3. عندك شي وحده محلولة فهادي نشوف؟ شوف هذا. بالعكس دابا هي ما فيهاش ال retour، محلولة ما كاينش. هاكاك يعني ال retour ما فيهاش، ال retour شبه منعدم. المهم هادي بعدا هادي الشهادة راه فايت نجرب انا وخدام بها. يعني كنت خديتها من عندك انت ب 35 درهم، كندوز انا ب 80 70 درهم. راه.